اعرفكم بنوني. يلا نونو، تحية خاصة للطيبين. هي هي. الله أكبر. الله أكبر. هذا ال outfit كله ما عليه درجه. السلام عليكم. امك حلوة ولا لا؟ شلون الدراسة؟ شلون امك؟ السلام عليكم. شلون الدراسة وياك؟ السلام. ايش رايك بالدراسة؟ اقول لك انت بس قعدنا شكل ورزايل ورزايل وشعب حلق. المدرسة لو الدون. هسه انت جايني شنو متعلم حركات؟ ايه. شنو تعلمت؟ هاي مالت سبايدر مان. وبعد حلو منتصرين. وبعد روح ما اريد اثوره عندك محنة منين يوم. احسبهن لاني اجد احسبهن. والله 15. يلا شلون 15؟ احسب لي اياهن. هاي 10. ايه. وهاي 10 20 صارت. ايه. وهاي 5 15. وقت تنام خرب دينك. طفل زربة، طفل زربة. هذا الماتب بالبعلوان والحسين. يما يبكي الولد ويريد امها من لفه تطم وتطم. يا عمي ما دخل. ليش ما تدخل؟ قلت لك ما دخل يا عمي. شو لا تدخل؟ كان جاب عمو وياك انا اسف والله. خليك وين رجال خبلتني. ما تكتب لك واحد. تعال ليش تضرب؟ من باطلك. ابن الكعبة. ابن الكعبة يا كلب. عمو مو انت ابن الكعبة، هذا ابو سجاير مو على امك. ادراني وياك تحكي ويا امك الله يلعب خاطر. لا ترى. شو قلت؟ وين؟ السلام على الحسين المخضب بالدماء، السلام على أرض الحسين. ها هنا الآن من مدينة العمارة الحبيبة. بسم الله، قل الله أحد الله الصمد، يوم يلد ولد. ما فيها سنة. يلا. يس.